في العادة ديالنا كي يدخل الصيف نديرو الكسرة بالزعتر البري بعد ما هاد الزعتر غسلته ونقيته وخليته تحت الشمس حتى ييبس ونرحيه. واش عندي في هاد الوصفة؟ عندي 4 كيلات ديال السميد، أنا استعملت سميد الشعير وانتم استعملوا السميد اللي تحبوه، وعندي البصل المرحي والثوم المرحي مع ملعقة ديال الملح مع 4 ملاعق كبار ديال الزعتر اللي رحيته، وعندي ربع كاس ديال الزيت، يعني ربع كيلة ديال الزيت، ونخلطوا هاد جميع المقادير ونلموه بكيلة وربع ديال الماء. نخلّط ونلم في نفس الوقت ونستعد بالنيلون، يعني الكيس البلاستيكي باه هكاك ما يغبنكمش في الخدمة. كيما تشوفوا راني لميت هاد الكسرة ونخليها تريح شوية ونستعملوا الكيس البلاستيكي اللي يعاونكم في الخدمة باه يجيكم متحوف، ما يجيكمش مشقق في الأطراف. كي نطيبوه عادي على النار هادية ناكلوه بزيت الزيتون أو بالحميص ديال الفلفل المشوي. واش نقول لكم البنة وكسرة صحية. إلى الفيديو المقبل إن شاء الله.